عربي. اللي بيزور القناة لأول مرة، أنا بكالوريوس تمريض، أمل كامل بكالوريوس تمريض. بتكلم في نصائح طبية بحيث ان احنا نحاول نقلل من اخذ العلاج والادوية اللي هي ليها مضاعفات وفي نفس الوقت بقت اسعارها غالية جدا. فالنهاردة هكلمكم عن علاج الكحة وازاي نتعامل معاها بالانجلش وبالعربي. Hi, I am Amal Kamel, registered nurse. If you see me for the first time, I'll speak to you. I am speaking in my channel in a lot of issue, and one of the issue is the medication, the medical issue. I'll speak with you today about the nursing care of cough. If you have cough, what you have to do. I speak in Arabic and in English. أي حد عنده كحة أو بيعاني من حد من قرايبه من الكحة، أول حاجة بنسأل المريض هل هو نام وأكل كويس ولا لأ، لأن ده بيعمل له راحة نوعا ما. بيعمل برضو تنفس لصدره، عمليات تنفس لصدره، تمارين تنفس لصدره. بنحطه في وضع قائم، وبيتنفس، بياخد نفس ويطلع النفس في وقت مدة أكبر من أخذان النفس دوا. برضو بيستنشق بخار مية سخنة، بيبقى محطوط لها اللي هو تنكشر بنزويك، مادة كده مادة زرقاء بيستنشقها. نقط من المادة الزرقاء دي هي اسمها بالعربي صبغة جاوة، لونها أزرق كده. بنحط نقط في ميه مغليه ويستنشقها، ويفضل نحط فوطه على دماغنا عشان نبقى بينا وبين البخار على طول، فالبخار ما يطلعش بره ويستنشقه المريض. بناخد بالنا احنا كحينا قد ايه، او هو المريض كح قد ايه. وبرضو لو طلع حاجه من صدره نشوف لونها والكميه بتاعتها وريحتها، لان ده ضروري جدا، لان اللون بيقول هل دي ملوثه بميكروبات او غير ملوثه، بيضه او خضراء. لو خضراء او مديه للخضار او صفار دي بنقلق منها كده، يبقى هو عنده تلوث في الصدر. برضو الكميه، لو الكميه كبيره برضو بنقلق. ولو الريحه مش كويسه برضو دي تدل على ان هو عنده ميكروب في صدره. ناخد بالنا من الموضوع دوا. لو حصل كده بنبلغ الدكتور او بنشوف دكتور لو عنده اي انفكشن او ميكروب في صدره، وهو بيدي العلاج المناسب. تمام. ولكن في البداية خالص بنعمل تمارين للتنفس، وبرضو بنقعد المريض ونكححه بان احنا بنعمل ايدينا كده زي كورة من نص كورة وعلى ظهره من ورا، ونعمل خط تابينج، خط كده على ظهره من ورا. ده بيساعد البلغم يخرج من صدره ويكح ويطلع كل البلغم اللي في صدره. مع تمارين التنفس، مع التنفس بالبخار اللي قلنا عليه بصبغة الجاوة ومية مغلية، بنتنفس البخار. ومع اكل كويس طبعا مليان بروتينات عشان يحاول يحارب الالتهاب اللي عنده، وينام كويس عشان ما يتعبش من كتر الكح باستمرار. هقول الكلام ده بالانجلش. I will speak this in English. Ask the patient if he sleep and eat. Also we have to make breathing exercise, the inhalation and the exhalation. The exhalation time will be more than the inhalation. We make the patient in upright position, increase fluid intake,
inhalation of steam container with some drops of tincture benzoic composition. Observe the type and frequency of productive observed color of sputum, amount and odor. Because the odor, if it is not good, so this reveals that the patient is with infection and microorganism. Also the sputum, if the color of the sputum is greenish or yellowish, so we will suspect that this is a microorganism, so we must report the doctor and give the prescription medication. Also, we can tap from before we go to the doctor. If the patient has no microorganism, we can tap the chest from the back like that. We put here like that, air here and on and rounded on the back of the patient, so the sputum will be exhaled, and we will help him to exhale the sputum, and no more cough, or the cough will be reduced. And also he can make some exercise respiration. And thank you, and I hope that you are very happy in my channel. Just make like and subscribe if you like this video. في حاجة برضو تانية عايزة اقولها لكم، نسيت اقولها لكم، ان المريض يشرب مية كتير، ده بيساعد برضو على ان هو يحارب التعب اللي عنده، وبيساعده ان هو يقوى اكتر، والكحة تقل شوية، والميكروبات تقل. شكرا، ميرسي قوي. سبسكرايب and like. باي باي.